يا رب نعبدك النهارده بطيبه قلب يا رب، لكثره كل شيء يا رب. اشكرك لانك غني في الرحمه يا رب، غني في الاحسان يا رب. مراحمك جديده في كل صباح، عطاياك جديده في كل صباح. اشكرك يا رب من احساناتك ان انا لم نفنى يا رب. يا رب بارك يا نفسي الرب وكل ما في باطني ليبارك اسمه القدوس. يا رب عايزه باركك يا رب وعدد احساناتك يا رب. يا رب ان احصاها يا رب ما اقدرش يا رب اعد احسانك يا رب ولا لطفك يا رب. انا بشكرك يا رب، بشكرك، بشكرك لاجل صلاحك، لاجل الرحمه اللي بتديمها لينا يا رب، لاجل المحبه، لاجل انك دايما بتسمعنا، لانك عمرك ما اتشغلت عننا يا رب، لان ما عندكش خطط او مشاريع يا رب تبعدك عنا يا رب. بشكرك يا رب لانه الصديق ممكن ينساني يا رب، والاخ ممكن يبعد عني، لكن انت يا رب تظل أمين وثابت يا رب. أنا بشكرك يا رب، بشكرك. أهديك كل المجد منذ الأزل أنت يا رب، منذ الأزل أنت يا رب، قبل أن تولد الجبال يا رب أنت موجود يا رب. أشكرك يا رب، تظل أمين وثابت للأبد يا رب. مبارك اسمك يا رب، مبارك اسمك. تستطيع كل شيء ولا يعصر عليك أمر يا رب. أنت عظيم، عظيم في الرحمة يا رب. أشكرك يا رب، أشكرك يا رب.
أنا جاية النهاردة أعبدك بطيبة قلب لكسرة كل شيء. جاية يا رب أشكرك يا رب، جاية أشكرك في آخر يوم في السنة، جاية بشكرك يا رب، جاية بشهد عن صنيعك معايا. في آخر يوم في السنة بقوله كده يا رب، أنا هخش عرش نعمتك وأنا بصدق في وعودك. حتى إن كان في وعود كتيرة أو في وعد رب وعدني بيه متحققش، لكن وعود ربنا زي الشمس اللي بتسطع على الظلام بتاعي. حتى لو أنا لسه مستني، إبراهيم وسارة كان كل يوم بيعدي عليهم كانوا بيفقدوا الأمل إن هما يجيبوا بيبي. خلاص اليوم بيعدي والسن بيكبر ما ينفعش، لكن في كل مرة كان إبراهيم بيجي ويسكب فيها قلبه قدام ربنا كان ربنا بيكلمه ويقول له أخرج عد النجوم واحصيها إن كنت تقدر، زيها نسلك هيكون. إبراهيم كان بيخرج فرحان وكان بيصدق. عايزين النهارده اقول له كده، انا يا رب جايه اخش عرش نعمتك وانا بصدق في وعودك يا رب، حتى لو انا لسه مستني هصدق في الوعد بتاعك. الترنيمه اللي جايه بتقول كده، بدخل عرش النعمه بسكب نفسي ناظر ليك يا رب، ابص ليك يا رب انك انت ترفع نفسي، وبدخل عرش النعمه ورنم تسبيحه جديده هقولها بشفايفي ليك، وهدخل عرش النعمه واصدق ان وعودك اول نفسي اول ذاتي، واثق انها فيك تتحقق وتتمم انت يا رب قصدك من حياتي على الارض. اصلك سامع قلبي الضارع. امين. نفسي أمامك ناظر ليك.
كلمات من مزمور 146. مزمور 46 بيقول كده: هللويا، سبحي يا نفس الرب، أسبح الرب في حياتي وأرنم لإلهي ما دمت موجودا. لا تتكلوا على الرؤساء ولا على ابن آدم حيث لا خلاص عنده، تخرج روحه فيعود إلى ترابه، في ذلك اليوم نفسه تهلك أفكاره. طوبى لمن إله يعقوب معينه ورجاؤه على الرب إلهه، الصانع السماوات والأرض، البحر وكل ما فيها، الحافظ الأمانة إلى الأبد، المجري حكما للمظلومين، المعطي خبزا للجياع. الرب يطلق الأسرى، الرب يفتح أعين العمي، الرب يقاوم المنحنين، الرب يحب الصديقين، الرب يحفظ الغرباء، يعضد اليتيم والأرملة، أما طريق الأشرار فيعوجه. يملك الرب إلى الأبد، إلهك يا صهيون إلى دور فدور. هللويا. كلها أفعال مضارعة. بيحبني، هيفضل يحبني، بيفتح عيني، بيفتح عين العمي، هيقوم انحنائي، بيحبني، بيحفظني وأنا غريبة في الأرض، بيحفظني، هيفضل يحفظني. زي ما قال 365 يوم في السنة لا تخف، الأفعال دي كلها بتقول إن هو مستمر في محبته ليا، مستمر في إن هو يحفظني، مستمر في إنه يرعاني. عشان كده هقوله كده: هسبحك يا رب طول ما أنا موجودة. الترنيمة اللي جاية بتقول كده: يا سبب وجودي، يا رب أنت اللي جبتني على الأرض، يا سبب وجودي ليك سجودي، هفضل أسبحك يا رب في كل حال من الأحوال هسبحك. إبراهيم وهو رايح يقدم ابنه إسحاق على الذبيحة ما كانش مبسوط، كان زعلان، كان يتمنى انه ما يكونش موجود على الارض في اليوم دوت من كتر الالم والعصره اللي كانت جوه قلبه، بس صمم انه يسمع كلام ربنا ويطيعه. هي دي الذبيحه. حتى لو انا مش حاسه، حتى لو انا جايه وصحيه من النوم وفي مود مش حلو ومش مزبطه وقلقانه او خايفه او عندي مشكله، لكن طول ما انا موجود هرنم ليك يا رب، هسبحك. وهو دوت اللي الله بيبص لي القلب بتاعنا. امين. سجودي فارقني بدم صليبي.
برفع إليك تسبيحي طول ما أنا موجود. طول ما أنا موجودة يا رب هسبحك. مين يحب يقف معانا ويقول له كده يا رب طول ما انا موجود انا هسبحك يا ملك يا الهي. احنا بننهي الترانيم تقريبا. خلونا نقف مع بعض ونقول له كده يا رب طول ما انا موجود يا رب انت ملكي وانت سيدي انت تاج راسي.